مسار سقيفارات. شوف ثمثال تاقي ما كاين كيدنا كيف كيتا مورينو يتمندو تاقي ولكن ما تشكيد فا من عاكو فريح غاره يعني دايني لها انا يغار خاطر لحظه تاريخيه ويش فان كيني اضمي غاره ادعيشه يثلي ثاقي اندا يحكمنا كي غيحكمنا كون سعر حكيم هاد السعون الكوراج ادينين بلي ثلاث تمازيغ تنصيفت ثورة نوثنيا يا ترى سكولي يدفع نغ الوقت تيحتم نغ تادين وحصي غيره وزعما راك تجاوبها ولكن ثلاث تمثال تاكي انت مزياث ماشي ذا نكون يقضى كاع نديكس ذا دي جينيراسيون عطاس الاجيال يقجان دي تمازيغ ثاقي يبغي يضرب استعرفن الصفه ياكي تنصيف مي اشو كفاديني وين يتخدم اشو كفاديني ان داوديه ولكن يا هاتي الاكاديمي هذه يدير القديش الاكاديمي اذا زواره وقبل تصاوض لادمينستراسيون الى قد يجهد الى قديش الاكاديمي ياكي امير اسمي غير السعودي فادن اتسوغالا متعرف الزمر سيتي ليكتور تموغليا تاكي سيتي ليكتور وحساره ما ياكي قصدنا مي سيتي ليكتور كان كتنظر مسا سكيفارات يدير سيد مس لونوسي كانت قتيس 178 كا مس لونوسي عندها قري انا تاس تمثال كني فغوي للحالي بدلها وذا فونوس الوي تمرت تشواعو ترى لا معنى ثلاثة تمازيغت ولا شيء تالور كو ذي تنقطيس أربعة لا ثلاثة تعرف تقيمة كني فوي اللي الحال ثلاثة غنو تنصيف الدولة الجزائرية تبغي الدولة الجزائرية لا معنى ولاش تمازيغت شو راه جاها مش نسميها شوف إلى قد أدنى نسمو كثير مننا باللي أقروي ندولنا يقول لي تمازيغ تسمي دي روح تيزيوزيون يقول لي ديك عام 99 أورثو غير تنصيف يقول وانا متاكد التلفزيون 99 راسا 2002 تكشم ثمن داود ثورة سيثو غار تنصيفت هناك تساؤل إلا كنسقسي مالنا ذا شو يضران يا هل ترى يعني الانقلاب كي يقدر انا كاكيا السلع عقل يقدر ما خطر لي رابور دو فورس يقدرن باسكو لا بوليتيك سي لي رابور دو فورس اما كان يدينا مثلا عبد النور يكبرنا كي ثورة دي الحقيقه بون نكون مع غير دفعني كبرني مقرن باسكو 50 سنه يمكن لا ديكتاتوري ينعش مي لا بوليتيك سي لي رابور دو فورس دونك ما فكان ديال ساكيد فكان كاكي ساكيا هذه خطر لا نويذيك ينوضح فلاس لا نويذيك فكان توذر انسان فكان ثيذي انسان فكان اذا من انسان ارمي بضرت ارسوع بوسا مي نكشوف غاديني يتمسلي ثقيا واذا قرا غير فال عقل خطر امين وين الساكي ثورة على الساعه من ريني ميس يشكشميث على قارسان البريمير قار وغرفاز امزور قارسين هي 9 ضربك نو جيت هذه مغر عقلي هذه سعودي مسلمين وين كذا اذا قال نروح سي العقل إلا قنزوير العقل إلا قنزوير العقل أمس سقيفارات مشاو تشاقي العقل يجن رمي إذا ساقي خطر 62 قرا تسقم تمورت يربح حد زرعة تمغلي أمس نور عبد السلام غاف سنقطاقنا في تمثال تاقيو مس بن عبد السلام غسول منتمي لها سواء كان نكتب شافين ماشي 70 سكواس اللي كان يذكر تمثال تاع مازيغت ماشي ذوك سكواس 1945 كان اسن 8 ديسمبر 1922 تبدا تيخدي تسرثنت غاف مسات تمازيغت كواني ذا يتسبدن يونس قاموم يقرن الكوميتي دي زوفريين نور افريكان فوق رويس إيماش عمر ما مزريضه سكان سزرد وما في مساله تيكليا ثسنانت تروح كاين وسكوا سكيدو دراغ ايمي بوليفا كان يبداد يسرسد السيسان يغف ثرس الساقين تمازيغ تاكي ديوت فين غارس كوين عندنا تمساتني دنيض إلا وكوكرو وثوكذي غف مازيغ ميسا سنسيد وكذا 178
لا سنة مغليوين تم زواروث في مسات نتعرف كون دا يدو تسنبذر وكذا ويس ثلاثة هي زمران نفهم ذا انا كنت بلي الارتيكل ويس ثلاثة ولش بديل هذا سيما ديس معناتها شنو بدار تعرفت ولا شو ثاني تمازيغ مسافه فهمها مع تعرفت ندي تسنبذر ديال الارتيكل 3 هكا تمازيغ ديال الارتيكل 3 وما يزمر تسيلي هاث تخزافيث هذا شو اشي مي غاديني تعرفت الى قران تسوكس خطر تعرفت بالذات تنزف لا تغلي ماشي حال هذه مورثنا ذي مورث عربي كلمه لانت ولان باللي تمسريت نتعرف شوفوا غرا ارواني لان توسنا ارواني لان ذا شنو الفو ارواني لان ذي شي قد غرزدات في ثلاثه سدان تمازيغ هاث ديالنا كنت دي كياد ويس ثلاثه خاطر عقلت وكاذن تفسوث النظامي لا يضرون داكي ديال مورث النغ اما كان تفسوثين نهضرات تدي مورا تاع عربي غاسو لا من الكونيه ونحسب راه منا بلي تمورث تاع عرب ولا لا عرب ولا لا روميين ولا المانيين نكوني دي جزائريين لصلنا ذا مازيغ تحفظ هاث وكاذن ثمورث القبائل خاطر حاله ثمورث القبائل يدي تنكارن الدوله ولا ثمون نظنين ولا شو اللي تنكارن غف مسالت رايعنون ما تسرثيث ما مسالت نتمسليث حال ذي موت القبائل أما هذا وقاذن الجوغال يبرير بوثمانيين ثقل تاقي ماذا قلنا دويران ذي من دوت أما هذا عافية يتسدان فرميت مازال ظاهر نتيجه باشا اذا تكمل ذوي تاقي بد ما غاف مكان تثني تمازيغ ذي ثمن دوت ثمن